بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. واليوم جبت لكم رمضان يجري، كي نقولوا رمضان نقولوا الحريرة. جبتها لكم بالوصفة تاعها الأصلية تاع ناس الغرب بجميع الأسرار تاع نجاحها. تجي بنتها بنة ورافقتها مع كروكات تاع الروز بالدجاج، غير ملحيته وبخر، يعني غير من الدجاج اللي غادي نخدموا به الحريرة نخدموا به الكروكات تاعنا، يجوا بزاف بنان مقرمشين من الفوق وطريين محشيين من الداخل. ديروا حفظ الوصفة، يلاه نخدموها مع بعض. هنايا غادي نجي ندير كمية كبيرة، يعني كل وحدة راها باغية دير نصف الكمية، تقسم الكمية على 2 ولا على 3 كيما تبغي هي على حسب أفراد الأسرة تاعها. وللخضرة اش عندي 3 حبات تاع طوماطيس يجو كبار ولا متوسطين ديروا 4. عندي بصل كذلك 4 حبات اللي كان متوسطين، ولا كانوا كبار نديروا 3. عندي نصف صدر دجاج ندير الزيت هنايا. عندي كذلك قطعة تاع يقطين، وندير كذلك فص تاع ثوم اللي يكون كبير. ندير هنايا الكاروطة ولا الجزر غادي ندير 3 حبات كبار، نقطعوهم عشوائي خاطش من بعد غادي نطحنوهم. ندير عرف تاع القزبر، الزيت، عندي مرصوص صغير تاع الشحم غادي يعطيني بنة شابة لهذا الحريرة. بالنسبة للتوابل عندي عود كبير تاع القرفة، عندي عود كبير ثاني تاع السكنجبير، مغرف كبيرة تاع الملح، مغرف كبيرة تاع الفلفلة حمراء، نص مغرف تاع كركم، وربع مغرف تاع الحرور. نقلي كامل هاد المكونات اللي عندي، اللحم مع الخضرة نقليهم مليح. من بعد كي يتقلوا مليح غادي نجيب هنايا الماء ونمرق حتى لينقد نبلع هذا الكيكوطة تاعي ولا هذا الطنجرة. ندير كمشة كبيرة تاع الحمص. من بعد غادي اللي يبغي يطحنها واللي يبغي يخليها، غادي نخليهم يطيبوا مع بعض ونبلع على الطنجرة تاعي. كي طيب الخضرة غادي نجيبها ونميكسيها كامل في البغا ميكسور، وغادي نوجد كسكاس. وهنايا اللي خاصكم الماء زيدوا الماء غالي. من بعد غادي نصفي كامل هذيك الخضرة اللي تكون مطحونة في الكسكاس، هذيك الخضرة غادي تهودي تحت للطنجرة. شوفوا هنا تشوفوا المقدار تاع الماء، إلا كان خاصكم زيدوا هنايا وديروا الماء غالي. نرد الطنجرة تاعي على النار وغادي نجيب هنايا التشيشة. عندي 6 مغارف تشيشة اللي هي تاع الشعير، مخدومة بالشعير، جاية شوية خشينة، وكاين متوسطة ثاني، وكاين رقيق اللي يديروه خبز. هنايا عندي الخشينة، أنا خيرت الخشينة، درت حوالي 6 مغارف، غسلتها مليح، من بعد رميتها في هذاك البويون اللي عندي. وعندي لي زيبيس اللي غادي نديروهم من بعد، هذه الخلطة اللي غادي تعطي البنة شابة للحريرة تاعنا، ويقعدوا يحكوا عليها من دار لدار. البنات هذه الخلطة تجي شابة بزاف وتعطينا بنة شابة للحريرة. عندي فص تاع توم ثاني غادي نربيه ونحطه في هذاك البويون من مور هذاك الشعير. عندي كذلك 6 مغارف وحد اخرين ولا حتى 7 مغارف تاع الفرينة. انا حطيت الشعير هو الاول غير باش يطيب لي شويه، لاخاطش كان شويه خشين. الا كان متوسط خلطوه مع مباشره مع هذيك الفرينة، خلطوه. وانا درت 6 مغارف في الماء تاع فرينة وخلطهم بهذيك الفوي باش ما تنحليش بقاو لي هذوك الكواري. وغادي نرميهم هنايا في الحريرة. ندير كذلك ندير بوكي تاع القزبر ونخليهم يطيبوا. كي نبغوا نطفوا على الحريرة تاعنا بحوالي 7 دقائق ولا 8 دقائق غادي نديروا ديك الخلطة اللي قلت لكم عليها، غادي تطيب بنة شابة لهذا الحريرة تاعنا، واللي هي 3 مغارف كبار تاع طوماطيس تاع باباطا بما انه الكمية راها كبيرة. عندي مغرف كبيرة تاع زريت البسباس مع حبة حلاوة مطحونين، مغرف معمرة. عندي مغرف مش معمرة تاع كروية مطحونة. عندي مغرف تاع سكنجبير ثاني مطحون، مغرف كبيرة. نحلهم في شوية تاع الماء باش ما يتكوروناش، من بعد نحطهم في الحريرة حتى يطيب هذيك التشيشة. نطفوا عليه الحريرة تاعنا غادي تثقل. من بعد هنايا غادي نخدموا الكروكيت. عندي روز اللي كنت طيبته في الماء والملح وشويه زيت، من بعد صفيته وجبته طحنته طحنه واحده لاخاطش كان عندي شويه طويل. الدجاج تاعنا اللي طاب في الحريره فتته بعد ما برد، فتته مكعبات وحطيته. درت الماء النص، نديرو فص تاع ثوم، ندير قطعه اللي تكون مليحه تاع الفرماج غادي تعطيني بنه شابه لهذا الكروكيت. ندير الملح، راني ملحه من قبل الصوالح كاعهم طايبين ومالحين. درت غير شويه تاع الملح زدت من بعد. ندير توابل تاع الشاورما غادي يعطوني بنة شابة للكروكيت تاعنا. ندير كركم، سكنجبير غير على راس المغرف باش شوية تجيني بنينة هذا الكروكيت. من بعد غادي ندير حبة تاع البيض ونخلط كامل الكمية اللي عندي، نخلطهم غير بشوية حتى لين الكمية تتجانس. غادي نوجد الفرماج، نتوما ديروا الفرماج اللي بغيتو. انا درت هنا الفرماج ربي. غادي نحط كمشة
في كل حبة غادي كما راكم تشوفوا ندير في يدينا شوية تاع الزيت، من بعد غادي ندير الحبة، من بعد غادي نضغط عليها بالأصابع تاوعي وندير هذاك الفرماج في الوسط ونسقم الحبة تاعي نكورها كما راكم تشوفوا. الفيديو يوضح لكم أكثر وأكثر. غادي ندير حبة واحدة أخرى معاكم، ندير حفرة في الوسط، من بعد نجيب الفرماج. نتوما الفرماج اللي بغيتو ديروا، بغيتو ديروا هذا النوع تاع الفرماج ولا ديروا النوع المثلثات ولا كيما تبغوا. نبلع الحبة تاعي، من بعد نعطيها الشكل تاع الكرة، من بعد نضغط عليها ونسوي الأطراف مليح باش ما تنحلاش الحبة. راني موجدة. من بعد كي نكمل كامل الكمية تاعي، شوفوا هذيك الكمية غادي نديرو غير فنجان تاع روز نفيضوه مع هذاك الدجاج تاع نصف صدر دجاج اللي كان عندنا، فيضناه وفتتناه. شوفوا الكمية اللي عطاوها لنا شحال من حبة راه هنايا، والكرات راهم كبار ماشي صغار. غادي نوجدوا البيض، بيض كامل ماشي صفار، بيض كامل. وغادي نديروا الفرينة، عندي لا شابليغ تاع الدار اللي خدمتها لروحي هنايا بالخبز. غادي ندير الحبة في الفرينة باش ما ينحلوناش، هذا السر باش الحبات تاوعنا ما ينحلوش. نديرو في الفرينة، من بعد نديرو بالبيض، من بعد غادي نحطوهم في لا شابليغ. كي نكمل الكمية تاعي، الزيت تاعي راها سخونة من قبل، نقص لها النار ونرمي الحبات تاوعي وخصهن نقصوا لها النار، نديرو على النار متوسطة، ماشي الحبات غادي يدخلوا ويخرجوا باش ما ينحرقوناش. حبات خصهم يجوا مقرمشين. غادي نقص النار، والزيت لابد يكون عامق كما نقولوا، نديروهم في إناء اللي يكون عامق كما الطاوة اللي عندي هذه كانت عامقة بشوية، ما درتش في المقلة خاطش المقلة غادي كي نحط الحبة غادي الزيت يوصلها غير في النص وما تجيش الحبة مقرمشة وشابة. يعني ضروري الزيت تاعنا اللي نكونوا نطيبوا فيه ولا الإناء يكون عامق. نطيبوا الحبات كامل، من بعد راني موجدة الورق الماس باش يشرب كامل هذاك الزيت اللي في الكروكات وما يقهموناش كي ناكلوهم. الأطباق تاوعنا راهم واجدين. شوفوا كي خرجت الحريرة راها تشهي البنات، شهيتكم في الجنة، تجي بزاف بنينة وأي وحدة تاكلها عندكم غادي تسقسيكم على الوصفة. إلا تبعتوا الفيديو من الأول للتالي غادي تنجحوا في الوصفة، واني متأكدة بلي غادي تعجبكم وتاكلوا منها اللي تاكلوا وما تشبعوش. تجي بنينة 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 كل حسن البنات. عطيتكم كامل الأسرار تاعها والكروكات تاني، يعني غير من هذاك الدجاج خدمنا الكروكات يجوا بزاف بنان مقرمشين من الفوق وفيهم واحدة القرمشة، ومن الداخل يجوا طريين معمرين مفرمجين. شوفوا قسمت لكم حبة كي جات دايرة من الداخل، تجي تحفة البنات. تقدروا تخدموها كذلك مشروع، تخدموها مشروع، تخدموا على رواحكم. كاين بزاف خدامات اللي يبغوا ماكلة حامية وكي تجي ما تقدرش باش تخدم كامل هذو الصوالح، حيرة خاطش عندها وقت باش تخدم، ما تقدش دير كامل هذو الصوالح. تبغي تكوموندي ديرها باغيه تخدم على روحها، تشوف الوصفة وتخدم على روحها البنات. يجي راه مشروع مربح في رمضان إن شاء الله، ربي يوفق الجميع. وكذلك كاين اللي في دارها غير في دارها ولا خدامة وتبغي ديري حريرة من الأسبوع للأسبوع تاع الأسبوع، تبغي ديري الحريرة ولا تاع 3 أيام، هذه تكفيها 3 أيام اللي عندها 5 أشخاص ولا حتى 6 أشخاص في الدار. هذه الوصفة اللي عطيتها لكم اليوم والمقادير المضبوطة اللي عطيتهم لكم راهم يكفوها. ربي يوفق الجميع البنات. اللهم بلغنا رمضان ونحن في أحسن حال إن شاء الله. السلام عليكم.